بعد ما بيخطفها بيدهن جسمها كله باللون الابيض عشان اللي يشوفها ما يتعرفش عليها، وبيقول لها استني هنا دقيقه وجاي. واول ما بيمشي بتحاول تهرب بس بيشوفها وبيروح وراها، وهو بيجري بيتزحلق وبيقول لها انا مش هسيبك، وبيطلع يجري وراها وبتكون غبيه وبتروح بيتها. واول ما بتوصل بيكون مستنيها هناك وبتقول ارجوك سيبني اروح لاهلي ومش هقول لحد، وبيقول لها ده لو بعينك. وهم ماشيين بتلاقي البوليس معديين، فهي ماشيه بتضرب البنت برجليها عشان تعرفها انها مخطوفه، والظابط بيوقفهم وبيوري صوره البنت اللي معاه وبيقول لهم البنت دي متغيبه من امبارح ما شفتهاش. وبتتفاجئ لما بتعرف ان اهلها مقدمين بلاغ، وبتخاف انها تقول اي حاجه عشان لو ما اتقبضش عليها هيأذيها اكتر. فبتمسك الورقه وبتحاول تمسح وشها بس الولد بياخدها وبيمشي، والبنت بتوقفه وبتقول انت عامل فيها كده ليه؟ وبيقول لها عشان دي طباخه والدقيق وقع عليها. وبعد ما بتمشي بتفضل تبص في الصوره وبتعرف ان هي دي البنت من ملامحها، وبتطلع تيجي وراه. ولما بيروحوا على بيته البنت بتقول له ارجوك سيبني امشي وهديك اللي انت عايزه ومش هبلغ عنك، وبيقول لها لا طبعا. فبتحط البويه في وشه وبتطلع تجري، وبيوصل البوليس في الوقت المناسب وبيقبضوا عليه، وبيكذب عليهم وبيقول لهم دي اللي سرقتني.